خل اشوف ذول الفلح كملوا القاع. لا انه والله تعب بهاي الديرة. لو بلا ولدي كلهم جاي يدرسون بالولايه، ما يقولون ابونا نعاونه. ابويا السلام عليكم. وعليكم السلام العنشه. شلونكم بويا؟ والله بخير الله يسلمك شيخ. شلونك عمي؟ انا احب الزلم الكبار، لان دائما الزلم الكبار يكونون يعني قد المسؤولية. ابني لا تزعل مني، الكبير كبير، دير بالك عليه، لان اولا هذا صاحب ايتام وانا شغلته يمي، وانت هم خوش ادمي، وانا ولدي ما قصر وياكم، بس اليوم احس نفسي متضايق. ما بك غير العافية. والله قلبي جاي يوجعني. ذاك اليوم رحت للدكتور وسجل لي علاج وما فاد وياي، ولازم اروح للولاية والدكتور بالولايه. اذا تحتاج شيء شيخ احنا موجودين. والله انا ابني ما شو جاي احس نفسي شلون متضايق. شو عندك يا قلبك؟ هو كل مرة اتحسن ان شاء الله، اتحسن اتحسن ان شاء الله. اخذوا راحتكم بويا. بويا اهم شيء دير بالكم على القاع. هاي قاعد نسيج هاي سياج. على كيفك شيخ، على كيفك، على كيفك. دخل شيخ شوية داخل. بويا دخل. استريح بويا دخل. بويا بس خابر لابني. دلل. اقلع على ابني. توقف شوية. والله دايخ فدنوب. ما جاي يرد هذا. جهاز مغلقة. جهاز مغلق اقول. نفس اختنق. هسه راح اخبر لك الدكتور تجيبه وجهك. جيب لنا دكتور نفس اختنق. الو. نفس اختنق. شلونك دكتور؟ هاي عندنا شيخ شوية متضايق بنفسه. موجود انت هسه جاي تجيبه؟ ابني ذب لي عباتي. يلا جاي. خلينا نروح نجيب الدكتور قبل لا يصير له شيخ. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. نعم دكتور. دكتور. استوني خابرتك. الله يسلمك. عندنا شيخ شوية مريض. إيه؟ بلكي تجي تفحصه. هو ايش عنده امراض؟ شوية قلبه يوجعه. يلا تفضل شوف شوف. تعال. ما جد دكتور. هاي الدكتور موجود. راح نفحصه. دكتور نفسي متضايق. لا هسه ما ادري. نفسي والله متضايق. دكتور نفسي متضايق. ما بك غير العافية.